السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو كراد ابليكيشن باللارافيل ورياكت جي اس. فخلينا في الجزء السابق كنا ملي كنأكتواليزي، يعني هو ما كيعرفش بان كاين شي روت سميتو اد، فهو كيقول لك نوت فاوند، يعني الروت ما لقاش. هذا الاشكال هذا ربما تكون تحتس فيه وربما ما عرفتيش الحل، فنتمنى انك يعني تبارطاجي معنا يعني لي فيديو ديالنا، وتبارطاجي معنا كاع هادشي اللي كنوريه لكم. فباش تحل هذا الاشكال هذا فخصك تجي للروتين ديال الويب، ديال الويب ماشي ديال لابي اي هنايا. فغادي تمشي للويب، فهنا فقط كنقلب على حيت عندي داك المشكل ديال لاكولاد. فخصك تمشي للويب باش تقول للرياكت بانني انا باش تقول لارافيل بانني خدام بلي روت ديال الرياكت. فغادي تجي لهنا تقول رياكت هكذا روت. فاي حاجه هنايا هو غادي يعرف بانه راه اي حاجه جات هنا فهي راها من رياكت روت، لي روت ديال الرياكت. وغتجي لهنا غتزيد هكذا وغتقول وير، غادي تيستي عاوتاني رياكت روت، غادي تيستي على رياكت روتس. فالرياكت روتس وغادي دير فيرغول، وغادي دير هكذا فراني هنا غلط، دير فيرغول هنايا وغادي تفتح وغادي دير هكذا. غادير واحد سميتها regular expression اللي كان فهو الكود. هاد الكود هذا هي باش كتقول بانه انا راني خدام بالرياكت، واي حاجه عندها يعني علاقه بلا بي اي فافيشيها. تي يعني ما تافيشيليش، ما تقوليش بانني راني ما لقيتش الروت ولا شي حاجه بحال هكذا، ولا يعني وقع كونفلي هو بلاصه ما يبقى يقلب في بلاصه ما يقلب هنايا، يعني بلاصه ما يبقى يعني يقلب هنا في الروت واش كاين ولا ما كاينش. فداك الشيء علاش كيافيشي هاد نوت فاوند هنايا. فهو بلاصه ما يبقى يعني يقلب على الروت، فهو غادي يعرف بانه حنا خدامين بلي روت ديال الرياكت. فهو اوتوماتيكمون غادي يعرف بان اد راه كتعني افيشي لي لاخر الكومبوننت اللي هو اد. فإلا جينا دابا ودرنا اكتواليزي نعاينو نشوفو شنو غادي يعطينا. فاش تو كاع مدارش اكتواليزي، شتو نعس كاع هذا نعاينو على ما يتحرك. على ما ياكتواليزي ونكملو الهضرة. فدابا إلا درنا اد فكيف كتشوف فهو افيشالي يعني الكومبوننت ديالي اللي هو اد. دابا نعم سيدي غادي نمشيو لاد، غادي نجيو لهنا. فنسينا شي لعيبات بحال بليس هولدر اللي خصني نعطيها، فحتى هنا راني انا غلطت في هادي. فخصني دابا ندير لابل هنايا نو اد فريمون. عاد خصني نسد اللابل، فانا راني نسيت منسدش داكشي هنايا. هنايا قلنا بليس هولدر غادي نعطيوها حتى هي نو فريمون. هنايا هنايا غادي نزيد هنايا اللابل، فانا راني غلطت. هنايا غادي نزيد التليفون. وهنايا غادي نزيد بليس هولدر اللي هي هادي، نزيدوها هنايا بلاصة هاد الآخر غادي تكون عندي تيليفون هكدا. وهنايا هاد البوطون هذا اللي تيب سابميت حتى هو راني نسيت مسديتوش، حتى هو خصني نسد البوطون. باطن. وهنايا غادي نديرو فاليدي، غادي نونجستري. فإلا دابا جيت لهنا فنعينو على ما يكومبيلي العلم العربي، نجي لهنا ندير اكتواليزي.
كنتمناو انه يعطينا دونك ديال الحوايج. فانت كيف كتشوف دابا كاين نو كاين التليفون. فدابا بقى لي خصني اي حاجه دخلتها هنايا كيف كتشوف دابا، فانا راني ما كتافيش والو واخا كنكليكي، حيت خصني ضروري مع اي حاجه دخلتها فخصني نزيد الاون تشينج. فغادي نزيدو واحد جوج ديال لي فونكسيون، نسميو الاولى هاندل نيم input change. فغادي هادي غادي تستقبل events فاش غادي نبدا ندخل لي انا في لي دوني عندي ولا ندخل في لي دوني في الشون. فغادي تستقبل الايفنت. شنو غادي نقول؟ غادي نقول this set states name égale events.target value. فهادشي راه مسبق درتو في رياكت جاز في الدورة د رياكت جاز. إلا كنتي كتبع و نتا معارفش شنو هي رياكت جاز فحاول ترجع باش تعرف. هنايا تليفون وهنايا تالي. فدابا كيف شفنا من قبل فخصني ضروري ما نربط، سبقنا وشفنا في هوم فضروري ما خصني نربط داك لي فونكسيون لي زدت مع الكلاس ديالي. فغادي نخدمو بالبايند كيف شفنا من قبل باش تعرفهم. إلا جينا دابا لهنا غنديرو input هنايا هكدا، وهنايا غادي نديرو input change هكدا، وهنايا هكدا، وهنايا الزيادة غنزيدها هنا. غنزيدو فونكسيون أخرى عاوتاني هاندل form submit. فاش نزيد الفورم فاش ندير submit الفورم فحتى هي غادي تاخد الايفنت. وباش يعني لاباج ديالي ما تاكتيفيزاش غندير event.prevent default event.prevent default. فدابا غنديرو غير console.log this state. فغنشوفو شنو عندنا في state. وهنايا نفس الشي غادي نديرو هنايا نفس الشي غنديروه. فغادي نجي غادي ننزل فورم سابميت نزيدها هنا ونزيدها هنايا. فدابا بالنسبة للفورم سابميت فهي غادي تنفذ اون فورم هكدا، يعني فاش نكليكي على سابميت ولا اون سابميت ماشي اون فورم سابميت اون سابميت. فاش نكليكي على سابميت يعني غادي تيكزيكوتا الفونكسيون اللي قلنا اللي هي فين هي اون سابميت هنايا اللي زدنا اللي هي this point handle form submit. وما ديرش القوسين يعني ما تيكزيكوتيهاش. هنايا نفس الشيء غادي نزيدوه هنايا بالنسبة للانبوت نزيدو الاون تشينج. اون تشينج يعني اون فوا يبقى يكتب ليوتيليزاتور غادي نريكوبيري نيم. فنفس الشيء غادي نزيدوه في التليفون نهبط لهنا غنزيدو هنايا. فغنجي نزيدو هنا غنزيدوها هنايا. فنفس الشيء غادي نديرو هنا بلاصة هاد الانبوت كدا شي غنقول هاندل input tel change. فدابا صافي حنا زدنا لي فونكسيون ديالنا فبقى لنا غير اكزيكوتيو ونشوفو. فدابا غير غادي نافيشيو. فمن بعد في الجزء القديم عاد غادي ناجوتيو في لاباز دو دوني. دابا غير غادي نافيشيو فغادي ناكتواليزيو نشوف شنو غادي يعطيني دابا. فدابا غير غادي نافيشيو عندنا هنايا في الكونسول. فدابا ما عندي حتى شي ايرور هنايا. غادي نجي شوف بلي بحال اللي كاينه شي ايرور فما كاين لا ايرور لا والو. غنجي غادي ندير تاني حمدي ونجي ندير النمرة ديالو كما كانت. غادي نكليكي على فاليدي فغنرجع للكونسول ديالي. فكيف كتشوف هنايا النايم حمدي والتليفون 7 8 كدا شي فانا ريكوبيريناهم. فغادي نتوقف هنا ونتلاقاو في الجزء القديم فين غادي نشوفو كيفاش نصيفطو لي دوني لا باز دو دوني. يعني ماشي غير
افيشيوهم، فنصيفطوهم في لاباز دو زوني ومن بعد نصيفطو لاباج داكوي.